نشوفوا ان شاء الله خبز شاورما. فوالا دونك لا بات اللي تري فاسيل. فوالا دونك واش عندي في المقادير؟ عندي هنايا 500 غرام فرينه، عندي 10 غرام خميره فوريه فوالا او ليفور بولونجير. دونك هنا عندي سكر، عندي مغرفه صغيره فوالا مغرفه صغيره معمره، عندي هنايا 8 غرام ملح، عندي هنايا 3 مغارف كبار زيت عاديه، عندي هنايا كاس معمر فوالا يوزني 240 مليلتر. دونك هنايا لازم يكون الماء تاعنا لازم يكون دافي الماء ديالنا فوالا. دونك نبدا على بركه الله. الحاجه الاولى نديرو الخميره ديالنا فوالا، نزيدو معاها السكر بالعقل نضيفو الماء بالعقل هكذا شويه شويه نخلطو. هنا في الطروف نزيد الملح ديالي فوالا هكذا راني نخلط هكذا، نزيد نفرغ الماء فوالا. نزيد هنا في الطروف تاني الزيت كما راكم تشوفوا هكذا. هنا العجينه هذه بزاف سهله بسيطه تاني هكذا وراني نخلط. شوفوا الخميره ديالي بدات تفاعل فوالا، وراني بالعقل نزيد بشويه بشويه نزيد في الفرينه ديالي حتى نتحصل العجينه. هنا العجينه ديالنا لازم تكون شويه يابسه حكمه روحها بيان، ما تكونش طريه كيما معرفين نشوفوا في الخبز نتاع لي ساندويتش او خبز سميد، كيما ماشي كيما لا فورم نتاع العجين واسمو العجائن الاخرى نو. هكذا نخلط بالعقل حتى نكمل كامل الكاس تاعي تاع الماء هكذا فوالا تتولي لي عجينه يابسه. انا العجينه ديالي هاي لي كيفاش ولات، هاي ليك شوفوا يابسه ما تكونش طريه فوالا. دونك انا هنايا تخليها تريح بلوتو عجنتها شويه 5 دقائق، دوك نخليها تريح نص ساعه ومن بعد نشوفوا ان شاء الله كيفاش راح نفاصوني لاباط ديالي. انا هنايا رتحت العجينه معايا دونك شكلتها كوم دي بول هكذا. هنايا راني نفتح فيهم هكذا بالغلو كما راكم تشوفوا هكذا نشكلهم شكل خبيزات بدا يكونوا رقاق يكونوش خشان فوالا. شوفوا الخبيز كيفاش يكونوا رقاق. رايحين نزيدو نخلوهم يخمروا شويه. هنايا حطيت طرف قماش بيض سبيسيال العجين، حطيت فوقو الخبيزات ديالي فوالا. دونك هنايا لازم نخلوهم يرتاحوا 10 دقائق ومن بعد نبداو نطيبوا فيهم فوق المقله. دونك هنايا راهم جازو معنا 10 دقائق. شوفوا كيفاش يطيب الخبز دونك يتنفخ يدير دي بول في الوسط في لي كوتي فوالا. لازم تكون المقله تاعنا نسخنوها بيان، بعد نقصوا لها النار نخلوها على نار ما هي متوسطه ما هي قليله في الوسط فوالا.
دونك الخبز هذا كل واحد كيفاش يسميه، نقدروا نقولوا له خبز ليباني ولا خبز شاورما ولا خبز ساندويتش، يعني متعدد الاستعمالات. فوالا ما يلقش يطيب بزاف، ما يتحمرناش. فوالا نقلبوه. فوالا نزيد نوريلكم هذه كيفاش جات. فوالا نقلبوها. فوالا كما شفتوا معايا ما يلقش يطيب بزاف حمر، لازم يطيب بيض باسكو من بعد راح ندوزوه في لابريس كي نديروا له لا فارس شاورما مع لا سالاد. دونك كل وحده كيفاش تخدم لا فارس نتاع شاورما، واش حبت دير تحب دير تزيد معها لي فريت كوم بطاطا مقليه ولا شاورما وحدها افيك دي طوماط. دونك واش حبت الاخت هنايا تخدم بالخبز هدايا طريقه التزيين تاعها ولا طريقه الحشو تاعها، يعني واش تحب دير به. نزيد نوريكم تشوفوا معايا هذه. فوالا دوك نقلبها شويه هكذا. فوالا راني رجعت لكم، راكم شفتوا معايا الخبز كيفاش كنت كيفاش خدمتو خبيزات، كيفاش تاني فتحتو بالغلو. شفتوا مليح الطريقه معايا كيفاش كنت نفاصوني فيه. دونك هنايا باش نقول لكم 500 غرام تخرج لكم 8 خبزات 6 قرصات. دونك الاخت هنا كيما حبت تتحكم في الكيفيه تاعها وتاني في المقادير. دونك حبت تزيد حبت تنقص هي تشوف هي المقدور ديالها. دونك هنايا كاين اللي يحبوا خبيزات يكونوا كبار، كاين يحبوهم يكونوا صغار، انا درتهم متوسطين. فوالا هكذا راكم شفتوا مليح معايا الطريقه، شفتوا تاني كيفاش كان يطيب في لابوال. دونك نقول لكم ان شاء الله تعجبكم الفيديو هذه، الى فيديو اخر ان شاء الله.